أول حاجة شرف كبير جدًا إني موجودة معاكم النهارده، ميرسي أوي يا دكتور منى على الدعوة الكريمة. شرف كبير إن أنا أدّي presentation مع أسامي زي أستاذ دكتور نعمان الجارم وأستاذ دكتور مصطفى الشاذلي في نفس الsession وحضور chairpersons زي اللي حضرتك ذكرتيهم. شكرًا جزيلًا. MRI and differentiating hepatic focal lesions. Reliable detection and characterization of focal liver lesions is critical for optimal patient management. أنا هكمل الكلام اللي الدكتورة منى قالته. Maximizing the accuracy of imaging in the context of focal liver lesions is paramount in avoiding unnecessary biopsies زي ما حضرتك ذكرتي. MRI plays a key role in the management of focal liver lesions using a radiation-free technique and safe contrast agent profile. The expertise of an experienced subspecialized radiologist is paramount to establish and maintain high-quality liver MR imaging protocols. وفي الآخر يبقى result highly accurate diagnostic information بعد ما interpret ال MR study دي. طيب يعني ايه highly accurate diagnostic information؟ لو احنا عايزين نطلع بحاجتين او ثلاثه من السلايدز دي، فهي اول حاجه انه الستاديز بتقول ان السنسيتيفيتي والسبيسيفيسيتي بتاعت الام ار اي في الدايجنوزز اوف focal lesions 94% و 89% respectively. انه الستاديز خلاص نهت الموقف من زمان انه وبتجستيفاي الروتين ريفيرال بتاع البيشنتس اللي عندهم indeterminate focal lesions على السي تي ان هم يعملوا further MR imaging prior man attempt التيشو diagnosis زي ما حضرتك قلتي. ومهم جدا ان الام ار اي superior للسي تي في الدايجنوزس of small HCC و for detection of viable tumor بعد lipidol based transarterial chemoembolization. يعني لو عندي patient عامل lipidol based transarterial chemoembolization وبيعمل follow up فيفضل انه يعمله بالدايناميك ام ار اي عن الترايفيزيك سي تي. طيب this presentation هتفوكس على diagnostic performance of MRI في evaluation بتاع most common benign و malignant focal liver lesions. الحالات بيزك بس بنتكلم وبنشوف انا ببص كراديولوجيست على الصور ازاي ونشوف اللي بيتكتب في التقرير ده بيتكتب بناء على ايه. طيب 30 years old female patient with an incidentally discovered hepatic focal lesion on ultrasound. طيب لما بنعمل فحص MRI الكلينيشن بيرجع له ظرف مليان افلام كتير قوي مفترض ان هم مرقمين ومكتوب عليهم كل واحد ايه. هنمشي بسرعه كده في كام حاله ونتفرج على صورهم ونشوف الافلام الكتير قوي دي ايه لازمتها. اوكي الصوره اللي على الشمال المكتوب تحتها fat suppressed T1 weighted image. T1 weighted image احنا بنعرفها بانه السي اس اف او الميه بيبقى لونها اسود. اوكي fat suppressed يعني انا عامله suppression للفات عشان انا ما اشوفوش والكونسبيكويتي بتاعه الفوكال ليجن تبقى اعلى بكتير. أنا هنا عندي annotated a focal lesion متشافة في الرايت لوب small well defined low signal relative to liver parenchyma على T1 weighted images و high signal على T2 weighted images. تمام. dynamic MRI يعني احنا بنصور في phases ورا بعض arterial phase portal phase venous phase وبعدين delayed phase او equilibrium. انا عارفه في انهي وقت المفروض اصور فيه او العيان بيتحقن بولس والتكنيشن بيبقى عارف انه في انهي وقت لما هيصور فيه هيبقى الكونتراست موجود وقتها في الارتري. اوكي الصوره اللي على الشمال دي arterial phase الاورطه منوره جدا وادي ليجن فيها peripheral nodular interrupted enhancement following the blood pool بمعنى انه الانهانسمنت اللي هو البريفرال النوديولر الانتربتد او الديسكونتينيوس ده زيه لون الاورطه. بورتال فيز ادي الكونتراست اهي موجوده في البورتال وحصل سنتريبيتال فيلنج او فيلنج من بره لجوه للليجن وبرده انا بفولو البلاد بول بمعنى ان الليجن لونها لون البورتال فين. دي delayed phase على الشمال باين الكونتراست excreted اهي بالكدني والليجن خلاص بقت fully opacified بالكونتراست وبرده هي ايزو او يعني بنفس لون الفاسلز او ما تبقى من الكونتراست في الفاسلز دي. انا 100 انا هقول ان دي خلاص هيباتيك هيمانجيوما انا مش هفكر والعيان مش مطلوب لها انها تعمل حاجه تاني. عيانه دي ممكن تكون عملت الترا ساوند واللي بيعملها الالترا ساوند ما كانش متاكد انها هيمانجيوما او على cirrhotic liver فهو لقى ليجن وديفنتلي هيبروسيد لحاجه ثانيه او ان عيان ليتس سي مثلا عنده نون برايمري عمل السي تي ما قالش انها هيمانجيوما شاف حاجه احنا بنقول عليها برايت دوت ساين رجح انها اتيبيكال هيمانجيوما جه
هي ريفيرد العيانه انها تعمل الام ار اي. القصه خلصت بالهاي تي 2 سيجنال انتنسيتي، بالنوديولار انتربتد انهانسمنت، واهم حاجه انه يبقى فولوينج البلود بول، والبروجريسيف سنتريبيتال فيل ان اللي هو من بره لجوه with contrast. طيب دي a similar case بس في ست اكبر سنا شويه. اوكي. وكانت جايه بابدومينال بين. انا برضو شايفه lesion that's very large well defined ovoid shaped occupying most of the right hepatic lobe. على التي 1 هي below signal intensity. تي 1 الصوره اللي على الشمال اللي هي السي اس اف احنا حاطين عليه دايره انه اسود. اوكي. وفيها central scar برضو annotated بالارو below signal. وفي التي 2 weighted images السيجنال بتاعه الليجن برضو برايت، وفيها برضو برايت سنترال سكار. نفس قصه الليجن اللي فاتت، قصه البريفرال نوديولار انتربتد انهانسمنت اللي بيفولو بلاد بول all through الفيزز بتاعه الستادي. اوكي. وبرضو دي قصه بالنسبه لي منتهيه. انا هقول على دي انها جاينت هيمانجيوما، وانا مش محتاجه ابروسيد فurther ولا اعرض العيانه لاي حاجه تاني. فكره ان ما حصلش complete fill in بكونتراست السنترال سكار والفايبروزز اللي في النص هيمنع ده، بس انا متاكده انها هيمانجيوما عشان انها بتفولو البلاد بول. وبكده انا بديفرنشيت الليجن دي عن ليجنز ثانيه برضو فيها سكارز زي الاف ان اتش وزي الكولانجيو. واهم حاجه ان انا بصيت على البلاد بول. again looking at the blood pool will help you. طيب case number 3, an 18 years old female with an incidentally discovered hepatic focal lesion on ultrasound. على ال T1 weighted image وال T2 weighted image أنا شايفة حاجة well defined ovoid shaped فيها central scar. الليجن نفسها almost هنقول ISO to low على ال T1 ISO to faintly high على ال T2 weighted images، وفيها central scar اللي هو annotated بال curved arrow low على ال T1 و high على ال T2 weighted images. طيب في البوست كونتراست انا بصيت على السنترال سكار. الليجن هايبرفاسكولار، هي خدت كونتراست. اوكي. بمعنى ان هي هايبر انهانسنج as compared to liver parenchyma اللي هي متشافه في الارتيريال فيز. اول صوره موجوده على الشمال. السنترال سكار ده اخد delayed enhancement، بمعنى ان الليجن بقت almost ايزو للليفر parenchyma. بس لو بصينا على اخر صوره على ايدينا اليمين السكار is hyper enhancing في الديليد فيز. وبرده في بالمناظر اللي احنا شايفينها دي خلاص دي focal nodular hyperplasia. بايه؟ بالهاي تي 2 سيجنال انتنسيتي والديليد انهانسمنت اوف ذا سنترال سكار. معروف انها common في middle aged female، مفيش malignant potential، ملهاش علاقه بالاورال contraceptive pills لان ده يفرقها عن الادينوما، ومفيش intracellular fat ولا hemorrhage. طيب case number 4, a 40-year-old female with an incidentally discovered focal lesion on ultrasound. She gave history of long-term intake of oral contraceptive pills. T1 weighted images, late arterial phase والdelayed post contrast. الليجن خدت بقت ايزو للليفر في الديليد فيز. ما عرفتش عنها حاجه. خلاص it's a hypervascular lesion زيها زي ال HCC زيها زي اي حاجه. بس في حاجه زياده في الام ار اي تقول chemical و physical properties عن الفوكال lesions دي. في حاجه اسمها chemical shift imaging. صور بنسميها T1 in phase و T1 out of phase. اللي هيحصل فيه signal drop على ال T1 out of phase as compared to ال T1 in phase ده معناه انه في intracellular fat، يعني مش macroscopic fat. يعني لو العيانه دي عملت سي تي انا مش شايفه fat في الليجن. اوكي. بس هي fat containing على ال intracellular level. الام ار اي يقدر يديلينيت الانتراسيلولار فات ده. حصلت سيجنال دروب على التي 1 اوت اوف فيز، خلاص انا عرفت انها فات كونتيننج وانها هايبرفاسكولار. دول المعلومتين اللي انا طلعت بيهم من الام ار اي ده. لو انا في البروبر او الرايت كونتكست، بمعنى انها ميدل ايجد فيميل وجايه بفوكال ليجن ومديه هيستوري انها بتاخد او سي بيز، وليتس سي بقى انها كمان جايه ببليدنج لان الليجنز دي برون انها تروبتشر بليد، فانا عارفه ان دي ادينوما. Chemical shift imaging showing loss of signal on out of phase images can confirm the presence of fat plus minus an intralesional hemorrhage. خلاص classically a hemorrhagic liver mass in a young woman taking OCPs is highly suggestive of adenoma. ويوجوالي هنبروسيد لانه بما ان لينا malignant potential معظم الحالات بيحصل فيها excision. Case number 5, a 60 years old male with hepatitis C. A focal lesion was diagnosed on routine ultrasound. على fat suppressed T1 weighted images عندي small focal lesion rounded well defined في segment 6 right hepatic lobe low على T1 weighted images و high على T2. اوكي. على الارتيريال فيز حصل enhancement وحصل بعد كده wash out في subsequent phases. حاجه كمان delayed capsular enhancement. اوكي. DHCC
في cirrhotic liver كمان. دلوقتي بقى في حاجه اسمها اللايرادز، المفترض انه في ناس اوريدي بتكتب بيها في اماكن برايفت في القصر العيني وحده الجي اي تي. اللايرادز اختصار ليفر ايمجنج ليفر ايمجنج ريبورتنج اند داتا سيستم. اوكي، انه يتحط لكسيكون او فوكاب معين الناس توصف بيه الليجنز دي وكرايتيريا نمشي عليها عشان نشخص الليجنز اللي على cirrhotic liver او عند عيان chronic hepatitis B. اوكي، ونوصل بليفل اوف سسبشن المفترض في اخر اللي هو اخر السكيل اللي هو لايرادز 5 انه خلاص ما فيش شك ان دي اتش سي سي. اوكي، الميجر كرايتيريا اللي محطوطه هي على طبعا cirrhotic liver او في عيان chronic hepatitis B، ويشترط ان العيان ده يبقى اكتر من 18 سنه، الارتيريال هايبر انهانسمنت، الديليد واش اوت، الديليد كابسولار انهانسمنت، ومعانا السايز والثريشولد جروث، بمعنى ان الفوكال ليجن مقاسها زاد اكتر من 50% في وقت 6 شهور. وده اللي كان ممكن اسال سؤال يا دكتوره بعد اذنك؟ اتفضل. حضرتك في السي تي بيبقى فيه رابid ووش اوت. اكيد. ليه بيحصل في السي تي رابid ووش اوت وهنا ديليد ووش اوت؟ هو الديليد مش مقصود بيه يا فندم انه متاخر، الديليد مقصود بيه احنا بنسمي الفيز الاخرانيه من الستادي ديليد فيز، اللي هو العيان متصور تقريبا ما بين 3 دقائق ل 10 دقائق بعد ما حققنا الصبغه، مش انه الواش اوت ده معناه انه رابيد واش اوت، يعني هي دي زي دي، ده بس اسم الفيز مش اكتر. هو اللي يزيد في الام ار اي عن السي تي انه انا عندي سيكونسز ثانيه ابص عليها، يعني خلاص قصه انه عيان سيروتيك او بكرونيك هيباتيتس بي ولقينا فوكال ليجن بالالترا ساوند، خلاص انا هريفير انه يعمل ترايفيزيك سي تي او دايناميك ام ار اي. القصه ان الام ار اي ازيد في ايه في حته اللايرادز دي، انه في فيتشرز ثانيه ينفع تتاخد في الاعتبار غير الارتيريال هايبر انهانسمنت او الرابيد واش اوت، ان الكبسول بتاعت الاتش سي سي بتاخد صبغه متاخر، او انها كبرت زي مثلا المودريت تي 2 سيجنال انتنسيتي، انه الليجن تبقى لون السبلين في التي 2 ويتد ايمجز. This is an ancillary feature تخليني افكر ان دي malignancy او انها اتش سي سي. الحاجه الثانيه في سيكونس او في صور بتتاخد اسمها ديفيوجن، ان لو حصل ديفيوجن ريستريكشن ده يخليني برضو اقرب انها اتش سي سي. طب وبالنسبه للسايز، حضرتك قلت الام ار اي بيبين يعني لو سايز اتش سي اكتر، ايه هو المينتال سايز اللي كان بي ديتكتد بالام ار اي؟ مليمترز، يعني احنا بنتكلم ان اللايرادز محطوط الليجنز بتتقسم من up to less than 10 ملم 10 to 19 ملم واكتر من 2 سنتيمتر، فاحنا less than 10 ملم وشايفين. طب ما هو سي تي بيشوف متهيألي لغايه سنتي بس ازيد بس لا بس كسنسيتيفيتي وسبيسيفيسيتي وكشوف احسن الام ار اي اكيد. وقصه الانسيلري فيتشرز او غير الميجر فيتشرز، يعني غير قصه الارتيريال هايبر انهانسمنت والديليد واش اوت او الديليد كابسولار انهانسمنت، في حاجات ثانيه تساعدني، التي 2 ويتد ايمجز والديفيوجن، في صور ثانيه، يعني الايمجنج سيتس فيها حاجات ثانيه يتشاف او يتبص عليها يخليني اقول ابدر ان دي let's say for example LIRADS 4 انها suspicious for HCC، مش 100 HCC بس suspicious for HCC، وبناء عليه يتعمل MDT والناس تقرر العيان ده يتعمل فيه ايه. تمام. طيب case 6 67 years old male complaining of abdominal pain, a focal lesion was diagnosed on ultrasound. طيب انا عندي left hepatic lobe focal lesion شويه irregular ill defined low على التي 1 heterogeneous signal intensity على التي 2، والمهم عندي هنا انه حصل delayed enhancement اللي هو المارجنال الاول، early arterial enhancement حصل في المارجنز، والانهانسمنت في السنتر حصل في الديليد، وما هواش البريفرال النوديولار الانتربتد بتاع الهيمانجيوما، وما هواش اللي بيفولو البلاد بول، وممكن يبقى معايا صور ثانيه فيها كابسولار ريتراكشن او intrahepatic bile duct dilatation، وده بيسموه في اللايراد كرايتيريا انه لو العيان ده تحت اللايرادز ينفع يتحط في اللايرادز، بمعنى انه cirrhotic liver chronic hepatitis B او وطبعا يبقى كاسر ال 18 سنه، ومش السبب congenital hepatic fibrosis ولا سبب vascular زي البودكاياري، ده عيان هيروح في سكه cholangiocarcinoma مرتاح برضه. بمعنى انه عندي early irregular peripheral enhancement بيسموه targetoid enhancement pattern، وبعدين delayed central enhancement والperiphery هو اللي حصل فيها الواش اوت، ووقتها بيتحط لو هو يمشي تحت اللايراد، يعني هو ينفع يبقى included في criteria، هيبقى وقتها اسمه LRM او LR malignant. اوكي ونسبه كبيره منهم بيطلعوا HCC مش cholangiocarcinoma.
وبرضه بيتعمل MDT وبيقرروا يمشوا في انهي سكه. Case number 7, a 57-year-old female with pathologically proven colorectal carcinoma. عندي multiple bilateral, bilobar focal lesions كلهم well defined, rather rounded, low signal intensity على ال T1, high signal intensity على ال T2. وشايفه الفينت مارجنال انهانسمنت اللي متشاف بورتو فينس فيزز الصورتين اللي موجودين على اليمين فوق وتحت. قصه بقى انه عندي multiple focal lesions بنون برايمري malignancy، ومش لازم يبقوا multiple بالذات في حته نون برايمري malignancy. لو هم هايبو انهانسنج او مدين المارجنال انهانسمنت في بورتو فينس فيز خلاص انا مش هبايوبسي، ده ماتس. To conclude, different imaging sets can be obtained in a single MRI examination reflecting a great range of chemical and physical properties of both normal و abnormal tissue. زي ما شفنا الكيميكال شيفت ايمجنج اللي وراني الانتراسيلولار فات في حالات الهيباتيك ادينوما، زي ما شفنا انه لو حد ينطبق عليه اللايراتس كرايتيريا السيتس بتاعت الايمجز اللي متاخده اللي هي ازيد من السي تي، مش بس حقن صبغه وخد وفضه والرابid واش اوت، في فيتشرز ثانيه تخليني ارجح او اعلي من LR3 مثلا ل LR4 او من LR4 ل LR5 وارجح ان ده HCC. Thereby, MRI is capable of providing comprehensive and highly accurate diagnostic information and is the mainstay for the non-invasive evaluation of focal liver lesions. Thank you.